Hello، صباح الخير. ال vlog هذا مو من كندا، انا عم صورهم بكندا، بس ال vlog هذا من الامارات. Okay، الفيديو هذا مقسوم نصين، النص الاول هو بابو ظبي، رحنا جربنا سيارات BMW، فاللي بحب السيارات يشوف النص الاول. النص الثاني رحنا طلعنا على برج وصورنا هيك دبي كلها، فاللي يحب هاي الاشياء يشوف النص الثاني، ويفضل تشوف النصين. ف يلا نبلش. Hello، صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. بكير مأخرنا وما ادري. ما بتكلم. شوفوا بالله، دخلت حط الكرك. شوية السيارة نظيفة، يعني شوية نظيفة، شوية نظيفة، شوية. يلا عادي عادي. هلا وصلنا لمكان ال event، كلها اكسات، من اصغر وحده لاكبر وحده. طبعا الكل يفوت على حساب Motion Arabia على الانستغرام وضيفوهم، كمان ححط اليوتيوب تبعهم كمان ضيفوهم. Okay bye. لا sorry. Sorry، Motion Arabia. شوفوا شوفوا الشغل الاحترافي وحركات من Motion Arabia. شوفوا ال BM، ليكوا الجمال، ليكوا الجمال. الله. شوف هاي سيارات ال BM كلها، نطلع نجربها. كيف رح نجربها هناك؟ ال X7 الجديدة اللي لسه ما اطلقوها. هلا محمد عم يقول لي شافها من قبل بس ما بعرف. المهم هلا اول مرة رح يطلقوها على اساس هون. هاي ال X3 M40 مدري شو. الله الله. Okay, we'll make a radio check. راح اموت. هلا بال X1. X1 يا زلمة صغيرة يا زلمة، بصح شيء. حاطه فيها للسيارة. يخاف على البترول. هسا بال X1 نجربها. طخ دخن. Okay, perfect. شلك اثنين. حمود لك عيب. Excuse me. You have a good position. شال لك You have a good واحدة. steering technique. والله ما شاء الله. روح دوس دوس، full brake، full brake. Brake, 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 brake. Perfect. Next car can start. هذا شو سوى؟ هاي حلوة. جميلة. شوف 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 شوف. الله. اشوف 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 نسيت. Wow. Again. وين جاكيتك؟ X1 goes. Brake, brake, brake. واه تحمس. That's fine. Don't forget. داس عليها، داس عليها. طير له اثنين بالطريق. واه حمود لف. لا والله الا شعره. دوس. Next car can start. Go, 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 go. And brake, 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 brake. Okay, good, good. Wow. Rear right. معنا ال X5 المفروض M Power. Next time it was almost okay, but okay, the brakes will be right. You were trying to hear me when in which direction I will tell you. Be more relaxed, calm, and you steer definitely. هاي بعد، هاي بعد. Car, your turn. Yep, and we go left. It's the second time حمود، second time. روح شيلهم شيلهم كلهم، شيلهم كلهم، شيلهم. ثلاثة والله ثلاثة. ممتاز. شوف ال X6، طبعا انا ضربت كل القمع يمكن. شوف حتى هذاك نزل القمع تحت سيارته. شو هذا محمد، شو هذا؟ حسبت الديكور. عن جد هذا ديكور على فكرة ترى. هذا فلين ولا بس جرب فلين ولا؟ ما بعرف شكله فلين، اخذ من الديكور اللي هناك وعم ياكله. وهلا خلصنا تجريب كل السيارات الا ال X7 الجديدة. كثير كثير حلوة السيارة وواسعة، هي احلى شيء. احمد لا تطلع صوت. المهم كثير واسعة من جوا، يعني مثلها مثل لاند كروزر ولا باترول وهالسيارات هاي الكبيرة. و هاي التنتين الحلوين. المهم الشمس موتتني فخلص. لا تنسوا تسووا like share subscribe كل الحركات دي. سوي subscribe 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 اهم شيء. اليوم عندنا تصوير بهذا البرج، بدكم تشوفوا الاطلالة، هلا فرجيكم الاطلالة بس نطلع لفوق. هذا البرج تابع لداماك، The Distinction اسمه. طبعا انا اليوم مع ميثم. اهلا، كيفك، شو الاخبار؟ شو اخبارك؟ الحمد لله على السلامة، نورت. الله يسلمك يا رب، نورك. يعني شوف، انا صار لنا فترة ما طلعنا نصور بعد ما انت سافرت وكذا، فهاي فرصة حلوة نستغلك وانت موجود فيه. خلاص تمام؟ ان شاء الله. تمام. جو جميل، بس على ارتفاع بيكون بعد الهواء اكثر واكثر. تمام؟ تابعونا. يكون معنا الشخص الثالث وهو ابو سيف، طبعا هذا المبدع تبع جروبنا، كلياتنا مبدعين يا الله. يلا هلا طالعين لفوق، المفروض في واحد رابع تعرفوه انتم زين. طبعا طلعت كثير برد برا والهواء قوي كثير والمنظر روعة يعني، فعم جاكيت مشان اطلع اكمل تصوير. جاهز انت؟ شو رايك بالمكان؟ يلا. ممتاز. جاكيت ثاني؟ لا، جاكيتي بالسيارة. okay خلينا نبدا. راح ابقى متجمد. طبعا المنظر من طابق 45، شوف كيف، شوف. بس اطلع. طبعا ما خرج الدرون ابدا. ما شاء الله ما شاء الله. في 16 35 بعد. nice، كله كاميرات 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 كاميرات، لابتوبات، كاميرات، كوميرات هذه. كاميرات كاميرات صارت تغطي طبعا بالهواء. هاي الكاميرا عندي، مكان روعة، طلع لي روعة. طبعا ميثم صورني بال 85 تبع الكانون، خلينا نشوف النتيجة. الله، نتيجة سريعة. نتيجة سريعة. لا يعني سريعة بالسرعة مو بالدقة. أهلا وسهلا. الله. طبعا هاي شقق فندقية على الدماك، هذا الفندق بالذات في غرفتين، والإطلالة اللي شفتوها لحظة أشوف هاي الإطلالة من هون، هاي التكملة تبع المكان. نفس المكان اللي برا، ففرجيكم اياها كلها. الحمام، مطبخ صغير، و صالة، باب. طبعا شوفوا المنظر ما احلاه. الله. هلا خلصنا وصار ضب الكاميرات، 100 كاميرا ما اعرف، بردنا كثير. خلصنا تصوير كل شيء، وهلا نازلين لتحت. خلصنا كل شيء. شوفوا كمية الأغراض. شباب يعطيكم الف عافية. يعافيك يعافيك. كيف عجبكم المكان؟ انت اللي عجبك المكان؟ طبعا. زيني كان رائع، كلش حلو. وبالنهاية لا تنسوا تسووا like، share و subscribe، اشتركوا في القناة، حطوا لي تعليقاتكم. وبالنهاية شكرا كثير لكم. انا حطيت post على اليوتيوب وقلت انه ممكن تنشروا القناة، ففي ناس نشروا القناة وانا وعدتهم انه حنشر اسمائهم بالفيديو. شكرا محمود جبارة، سوسو، هلا الصالحي، ليلى، لارا سيريا، ولا فاطمة أحمد، راما رورو، سجا عمر، أماني سيريا، آيا جمرد، هديل، راما، مايا صبرا، ورفيدة من سوريا. شكرا كثير لكم على الكلام الحلو وعدامكم، وإن شاء الله القناة هيك بتوصل ل 100,000 وبعدين للمليون بس بدعمكم. فلا تبخلوا بالدعم وانشروا هذا الفيديو لكل اللي بتعرفوهم، واللي بينشر اكتب لي اسمه تحت مشان بالفيديو الجاي حط اسماء 3 اشخاص بنهاية الفيديو. سلام.